السلام عليكم، اهلا وسهلا. كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ بخير؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نتوما كتشوفوا فيديو ديال اليوم، فيديو جديد، نهار جديد. اليوم شاركت معكم فيديو من الصباح، من 4 ديال الصباح. غنشارك معكم هذا النهار هذا كيفاش غادي ندوزوه ان شاء الله يا ربي. ما تنساوش ال like ديالكم وال partage، واللي باقا جديدة عاد كتشوف قناة ديالنا ما تنساش تضغط على داك الزر الاحمر abonner وفعل الجرس باش يوصل لك دائما الجديد. وعواشركم مبروكه وتعيدوا بالصحة والهنا وطول العمر وباش ما كتمناو يا ربي. كيف ما كتشوفوا صافي انا دخلنا، المهم جينا انا وعزيز مع ديك 4 ديال الصباح، هو دخل يطيب كرواسه وانا بديت كنمسح هنايا الفيترينا. ضروري ما نمسحوها عاد كنستفو فيها السليعه ديالنا، كان قبل ما يجي مول الخبز، قبل ما نخرجوا السلعة، يعني كنمسحوها وهي خاوية احسن قبل ما تعمر. غادي ندوز على هاد الفيترينا كاملة وخليكم مع هذا الفيديو ما تمشيو فين باش تشوفوا تبارك الله ما شاء الله فيترينا كيفاش غادي نعمروها والاشكال اللي غادي نخرجوا والانواع وكل شيء غادي نشاركو معكم. المهم غير تبعوا الفيديو. هنا هاد الكرواسه هادي، هاد الشكل هذا شو كيبان لكم هنايا محروق في الكاميرا، هنايا كتبان محروقة ولكن هي ماشي محروقة، هي غير محمرة جد، يعني تحمير محمرة وصافي ماشي محروقة. هنا كيف ما كتشوفوا عملت هاد الشكل هذا، كنعمل له شوكولاط من الوجه وغنعمل له الخطوط ديال الشوكولاط. المهم تبعوا الفيديو. غنعمل التزيين كيبقى اختياري، دخت في الهضرة، التزيين كيبقى اختياري. بغيتو تعدلوا في مثال الشوكولاط بحال هيدا وتعملوا فوق منه كاوكاو مهرمش، بغيتو تعملوا نتوما والتزيين ديالكم، بغيتو تدهنوهم بال nappage، يعني نتوما والاختيار ديالكم. هنايا غير عملت ديك الخطوط بالشوكولاط ابيض، يعني خطوط عشوائيين وصافي. بالنسبة للناس اللي كخصهم يفتحوا مشروع وفحال اللي مترددين، بحال اللي خوفانين، بحال اللي ما زعمينش، كاين اللي زعم وفتح مشروع، كاين اللي زعم وبدا كيبيع غير في المحلات في القهاوي، كاين اللي متخوف. ما تخافوش اخوتي، نوضوا توكلوا على الله، نوضوا تخدموا على راسكم. الانسان راه الخدمة ماشي عيب، وضروري من ديك الطيحات. ماشي صافي انا غنطيح غنفشل صافي ما غنزيدش نوض، لا صافي عاد طيح. كاين بنادم كيخسر 100 مليون، 200 مليون، 300 مليون على مشروع وما كيفشل، ما كينجحلوش وكيشدو. ما عساك الانسان غيخسر في مثال واحد 5 ديال المليون على المشروع او لا 4 او لا 3 وانتينا وجهدك وعادي تجيك صعيبة، وهي ماشي سهلة ولكن الانسان شوية بشوية. بالنسبة للخبز غادي نقول لكم على الخبز، كتسولوني على الخبز بزاف، كتقولوا لي كوثر الخبز كيفاش كتعمل، لا كيفاش كتخدم، كيفاش هادي كيفاش هادي. انا الخبز ما كنخدمهاش باش نكون واقعية معكم، انا الخبز غير كنشبره، كيجيبها لي السيد، كيجيبها لي حتى المحل وكنعملها في فيترينا، باش يعني كنتعاون، ماشي دار ما نقدرش نكون واقعية معكم، ما نقدرش نخدم كل شيء، غير انا وعزيز وغنخدموا كل شيء، غنخدموا نعمروا فيترينا بالكرواسه والاشكال والانواع ونزيدوا الخبز. راه الضغط خص ضروري يكون شي واحد معك، وعاد تجيب شي واحد معاك راه ما يملكش الربح. وعاد زائد اتساع ما عنديش في المحل انا اتساع اللي غادي نزيد الخبز. على داكشي انا الخبز غير كنجيبها، كيجيبها لي السيد حتى المحل، كنزل الكمية اللي غادي نبيع في النهار، كيجيب لك مثال شوية مع ديك 5 الصباح، شوية مع الظهر، شوية مع العصر، كيجيب شوية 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 وصافي. والانسان كيخدم، راه كيف ما كنقول لكم راه الانسان كيربح هنا 10 فرنك وهنا 20 وهنا 30، وانسان هو ماشي وهنايا 50، يعني انسان هو ماشي كياكل طريفه الخبز. اللهم لك الحمد. بالنسبة لهاد les donuts هادو صافي عمرناهم crème pâtissière وعملنا لهم فوق منهم الشوكولاط. بالنسبة للتزيين كيف ما كنقول لكم كيبقى اختياري. هنا غادي نوريكم فيترينا تبارك الله من بعد ما عمرناها وشكلناها. كاملوا الفيديو باش تشوفوا. تبارك الله ما شاء الله فيترينا منوعة. شوفوا ما شاء الله، صبحت عليكم على الصباح، باقي دابا يلاه 6:30 ديال الصباح، ماشي ما وصلتش حتى 6:30، دابا 6:57. شوفوا ما شاء الله، قولوا ما شاء الله، قولوا ما شاء الله. شوفوا ها انتم فيترينا ديالنا مشكلة 6 ديال الصباح، تبارك الله تبارك الله تبارك الله، جميع الانواع والاشكال، مملحات ولا من الحلويات، مملحات باقيين عاد يوجدوا. واجدين دابا غير الحلويات. هنا الطبقة هذه عندنا فيها الخبز. هنا هذه النحلة عندي كيمشي بالكم بعيد يجيب لكم الله شي حاجة. ديال النحلة حيت بزاف كيجوني ديال التعاليق بالنسبة كتكون النحل في بترينا وكيجيبوا الله شي حاجة ماشي النحل. هذه الزلاميط اللي هي سبيكا، madeleine، فلورا، الكيك. ها الكيكه وحده كيف ما كنقول لكم كنخرجوا منها جوج ديال البلاطس. شفتوا بارميلا بويو الاسباني خرجنا منه جوج ديال الاشكال. هذا شكل ديال المملحات، هادو chaussons ديال الشعرية والتون. المهم هاد البلاصة هادي كيكون فيها المملحات، باقي عاد غنخرجوها. هادي السدرة مشرطه. ها انتما les donuts fourrés، croissant ب crème pâtissière. هادو الاشكال ديال ال croissant، petit pain شنيك. المهم الاشكال ديال الكرواسه. بس بالنسبة للناس اللي غيسقسيونا على المحل فين جا، كتسولوني بزاف على المحل فين جا. غادي نعطيكم النحت. شوفوا هنايا كاينه pharmacie، هنايا كاينه كنطلعوا مع الشارع هذا كنجبروا برشيفه في كان السوق القديم. المهم هنا في كان السوق القديم، هانتوما هنا كنطلعوا راه فيناتي كاينه كامبو ديال برشيفه. كتهودوا مع دار الشباب، كتهودوا نيشان كتجبروا المحل ديالنا اللي هو هذا. كاينه هنايا ملي كتهودوا من هنايا كتجبروا صيدلية زمزم. هنا بغرتي انا كاينه السور وكاينه الرياض. بالنسبة للناس اللي بغاو يجيو direct من المحل، غتدخلوا لجوجل، يعني موقع ديال الخريطة في كتشوفوا localisation، وغتعملوا كوثر عزيز، تكتبوا كوثر عزيز بالفرنسيه، غادي نطلع لكم المحل ديالي direct، غتجيو عندي. حتى الا ما طلع لكم شي كوثر عزيز، غتكتبوا صيدلية زمزم، كتبوها بالعربية صيدلية زمزم، غادي تطلع لكم، غتبعوها نيشان انا حداها. المهم انا ملي كنهاود من هنايا ماشي بزاف كنجبر صيدلية زمزم، وملي كنطلع من هنايا كنجبر برشيفه، حيت بزاف منكم كتسولوني على الموقع ديال المحل فين جا. ونوضي اختي تخدمي لراسك، ونوضي تقعدي، راه 6 ديال الصباح وما شاء الله فيترينا منوعة بجميع الاشكال ديال الكرواسه. تقولشي لا ما نقدرش بزاف يه بصح، يعني فعلا راه بزاف domaine صعيب وبزاف ديال الحاجات، ولكن كلشي كيدوز بالصبر. شفتوا؟ يلا خليونا ال like وال partage وتبعوا معنا الفيديو.